الغزالات ديالي، شوفوا لي هاد الجليبه، موديل رائع، توب crêpe de soie. طول راها طويلة البنات، شوف انا راه فيا متر 71. بالنسبة اللي كيسولوا على جلابه طويله، الكميمات راهم كيتطواو، تديريهم على القياس اللي بغيتي. بالنسبة للقصارات راه حالها ساهل، لان الكم كيتطوى اللي صعيب، والطول راه كتنقصيه عند اي خياط، يعني سهلة باش تنقصي الطول. بالنسبة les châles هكا dégradé راهم متوفرين في اللوينات، يلاه دخلوا جداد. اللي كانت intéressée ب les châles ديال الحرير dégradé راهم كاينين، وحتى ديال lycra dégradé راهم متوفرين. الا بغيتوهم تواصلوا مع البنات يشوفوا لكم. بالنسبة la taille اللي لابسه فيها انا la taille L، فيها médium، large، X large، double X large. خذوا صغر من ال taille ديالكم في هذا الموديل حيت وافيه، ما تاخذوش قياسكم نيشان، خذوا صغر حيت وافيه. انا كنلبس XL، L جاتني فيها مخيرة، جاتني هي هذيك. كاينه حتى هاد البليغة ديال Hermès كتجي فيها الكحل والحمر، هذه ما بقاتش فيها ال pointure ديالي، داكشي علاش ما لبستهاش لكم. لبست لكم ن partager معكم اللوينات ديال هاد الموديل، موديل غزال ما شاء الله. ها نتوما كاين هاد ال vert kaki، راه نفس اللون باش مخدومة هي اللي كتكون في الطوية ديالكم. كاين هذا bleu marine بال bleu ciel، هذا واحد ال vert pastel حتى هو مع ال vert kaki. كاين هاد اللوين هذا ماشي orange شاعل البنات، داك بحال rouge brique داخل مع هاد البيج، جا كيحمق. كاين هاد ال bleu ماشي ال bleu، كاين ال beige بال bleu ciel، كاين هاد اللوين، كاين ال rose، ال rose indien بالخضر حنة، وكاين الازرق ملكي بالبيج. اللي عجبها شي لون تسكريني وتصيفط لينا، مرحبا بكم. الغزالات ديالي، شوفوا لي القفطان هذا، راه صورته لكم السيمانة اللي فاتت فواحد الخضر بالبيج، ما شاء الله دار واحد النجاح ما كنتش متوقعاه، لدرجة حطيته في الليل الغد ليه ما بقات فيه حتى بياسه. جاو الناس اللي في بني ملال حتى العشية ما لقاوش، لقاوه ساله، لان كنخدموا مع الناس اونلاين اللي في المدن واللي في الدول، يعني une fois كتقول لك جمعية ليا كتصيفطيه ليها sur place. المهم البنات انا عاودت وجدت لكم فيه شي حاجة قليله. بالنسبة لهاد اللوين هذا راه فيه les tailles médium، large، X large، double X large. شوفوا راه كيجي بالخراط على هاد الشكل. بالنسبة للناس اللي ما شافوش ديك النوبة حيت مسحت الفيديو لان تسالى لينا دغيا، هانتوما كيجي بالطرز pointé croix هكا في العنيق والكميمات، موديل رائع فيه médium، large، X large، double X large. انا لابسه فيه la taille L، وعاودت لكم هاد اللوينات اللي صورت لكم ديك المرة، ولكن كما قلت لكم شي حاجة قليله. تواصلوا معنا باش تشوفوا la taille ديالكم. عاشقه الجبادور، الجبادور ما شاء الله داير ضجه هاد العام. شوفوا تبارك الله هاد الموديل، دائما معكم بالجديد. هذا crêpe de soie، شوفوا لي العنيق col officier، طريزه كتجي على هاد الشكل رائعة ما شاء الله. الفصاله ديالو واعرة، تقدروا تلبسوه هكا ensemble، تقدروا تلبسوا غير le haut مع طويول، ديروه مع شي سروال ديال الجين، ديروه مع شي بونطالون، يعني كما كان بيج يمشي لكم مع بزاف ديال الحوايج. الشدة دائما تنعاود نذكركم انني كنديرها غير باش يبان لكم الموديل كيفاش داير. راه كاين اللي كيكون داير فولاغ، كاين اللي ما تيكونش دايرو. الشدة تتبقى اختيارية. المهم البنات اللوينات نوريكم اللوينات اللي فيه médium، large، X large. انا لابسه فيه large. خذوا طايتكم في هذا الموديل غتجيكم ان شاء الله هي هذيك. شوفوا لي ال beige بال bordeaux. نكمل لكم الالوان، كاين الاحمر بالكحل، لوين جديد رائع ما شاء الله. كاين هذا vert militaire مع البوردو، حتى هو كيلقى واحد الاقبال كبير. وكاين هاد ال beige بال bleu marine، لوينات غزالين ما شاء الله. اللي عجبها شي لون تسكريني وتصيفط لينا على هاد الارقام اللي كنحط لكم، مرحبا بكم. الغزالات ديالي، بالنسبة لهاد الموديل هذا راكم عارفينه غني عن التعريف، دار واحد ال buzz ما شاء الله، كلشي الناس كتسول عليه. بالنسبة لهذا دخل ليا في الوينات، كاينين فيه الوان كتاب، ولكن كل لون تلقي فيه 4 البياسات، 3 البياسات، 5 البياسات. انا غنوري لكم اللوينات اللي عندي، تواصلوا مع البنات قولوا لهم اللون اللي بغيتو ولا la taille، ووريكم اللوان اللي في ديك la taille، ولا قولوا لهم بغينا هذا اللون في هاد la taille. الا كاين، لما كاينش راه غيصوروا لكم اللوان اللي كاينين في la taille ديالتكم. المهم كاين الباج بالكحل، كاين هاد اللوين بال rose، كاين هذا، هانتوما راه كيف كيبان لكم في الفيديو بحال مباشره. كاين ال bleu roi بال beige، كاين الكحل بالبيج، وكاين orange بال bleu marine. اللي عجبها شي لون. الحبيبات ديالي عشاق القفيطنات فصاله واقفه، بزاف كيبغيو القفيطنات ما يكونوش مخزنيين، يكونوا فصاله واقفه. هذا كيجي واقف فيه واحد الدخيله هكا في الحزام، كيبين la taille غزاله، وفيه واحد شوية ديال ال évasé من التحت. هانتوما كتشوفوا انا راه فيا متر 71، راه طويل. الكميمات كيجيو على هذا الشكل، مخدومين نفس الخدمة اللي في الصدر ومخدوم هكا بالصم. المهم بالنسبة لهذا راه توب crêpe، la taille L XL double XL، انا لابسه فيه la taille L. بالنسبة اللي ضعيفة غنعطيكم واحد الاقتراح، غادي ديري ليه مجيدين ديال الصم، دوك المجيدلات اللي كيتباعوا راهم رخاص، كديري هكا منها غيتجمع لك، ومنها حتى الطول اللي ما طويلاش بغات تهزو في الطول راه دير ليه مجيدين غادي يقصر شوية، يعني تلبسيه بالحزام وتلبسيه بلا حزام. ال qualité ديالو غزاله، فصالتو راه هادر على راسو. انا نوريكم اللوينات اللي فيه. كاين هاد ال bleu marine، شوفوا تبارك الله كيفاش جا مع ال orange والصم، الازرق ملكي داخل فيه ال rose، فيه هاد اللوين rose indien داخل معاه بترولي. اللوينات ما شاء الله روعه. شوفوا لي هاد اللوين حتى هو، هذا بزاف كيحماقوا عليه. وهذا اللوين اخير، لوينات ما شاء الله. و les tailles كيف قلت لكم L XL double XL. اللي بغات شي لون تواصل معنا في هاد الارقام اللي كنحط لكم ديال الواتساب، screen ديال اللون اللي بغيتو زائد la taille ديالكم، ومرحبا بكم. ديالي بالنسبة لهاد deux pièces، هذا جابادور كيجي على هاد الشكل، البونطالون كيجي large، شوفوا راه عريض، الفصاله ديالو غزاله ديال السروال، والفوقاني كيجي طويول، هانتوما محترم، يجي cache-bassin وكيجي large. شوفوا تبارك الله، تقدروا تلبسوا هذا حتى مع شي حاجة رومية، مع الجين، مع تخرجوا به في هاد la touche بلديه غزاله البنات. كيجي taille standard. ديك النوبة لبست لكم هاد la couleur، هذا بقى عندي فيه شي 4 البياسات هاد اللون، ودابا لبست لكم فيه ال noir حتى هو بقى فيه شي 10 البياسات، مبقاش بزاف. وكاين هاد البترولي بقات فيه شي حاجة قليله، وهذا حتى هو بقى فيه شي 4 البياسات. اللي عجبها شي لون تسكرينه تصيفط لينا على الارقام ديال الواتساب اللي كنحط لكم. مرحبا بكم.